اي. اعشقك واحبك يا مخزن. يما كافي، شو تمسحين بيها؟ شنو بيها، كورونا؟ خايبه، كل شيء ما بيها. منين تجيب هذا الحكي؟ ديك الخراي. هاي مكحله. آه، مجنن، وحق موسى بن جعفر اكثر بشر احبه هي امي. يلا حبيبي. اني لو مو مرتي، لو مو ابوي، لا، هاي ام خط احمر، ام والسيد اثنين، انا عايز اثنين بالدنيا كلها، امي ام النفس واللي يصعد يعني اللي وأبوك- ينزل وأبوك. عني. ابوي انا هم احبه، بس مرات يشفص ببطني دوار. هو شبيه، يصلي؟ لا. ها؟ هو يصلي؟ لا ابوي. ابوي ملطط ما تربى، كل ركعه يصمتها ولا الثاني. خايب، اشرب عرق احسن لك، اشرب عرق يا زوجي طب للجنه. كافي، يلا حبيبي، كافي. يمه. كافي. صدق انا سكرانه. هذا عمك خلف، عيب. عم خلف تاج راسي. يلا خلاص. شيخي عم خلف، كلام الله. يلا حبيبي. شيخي شيخي. يلا بعد امك، يلا. شيخي العام هذا. يلا خوش. والزهره. إي. احبه. الله يحفظه لك، يلا. يمه هذا.